بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده. وحشتوني جدا الحقيقه، اول مره اغيب عليكم كده، لكن الحقيقه انا مش بطلع وخلاص، انا لازم ادور على موضوع كويس يكون مفيد ليكم. النهارده هنتكلم على موضوع مهم قوي، وهو مريض ارتجاع المريء اللي بيجي يقول لك يا دكتور والله انا عندي ارتجاع مريء واخدت العلاج ومفيش تحسن. واعتقد دول نسبه كبيره قوي من المرضى. لو انت واحد منهم او الموضوع ده يهمك هتتابعني، ولكن بعد الفاصل. اول حاجه الحقيقه احنا هنتكلم هنا زي ما بنقول عن الاخطاء او الخطايا السبعه في علاج ارتجاع المريء، زي ما عملنا حلقه قبل كده عن الخطايا السبعه في علاج جرثومه المعده، واحط لكم الرابط بتاعها دلوقتي. ايه ليه العيان اللي هو عنده ارتجاع مريء هو بيقول ان هو عنده ارتجاع مريء واخد علاج وما تحسنش، هو ليه ما تحسنش؟ اول حاجه، يا اما الجرعه اللي الدكتور كاتبها له هي جرعه قليله مش مناسبه لحالته، او الراجل ده المفروض ان هو بدل ما ياخد جرعه واحده قبل الفطار، المفروض ان الجرعه دي تتقسم قبل الفطار وقبل العشاء. لو عمل كده ممكن الاستجابه بتاعته تبقى افضل، او ممكن يكون محتاج انه يستعمل نوع من انواع الادويه لعلاج ارتجاع المريء اللي هي بنقول عليها طويله المفعول، تغطي معاه 24 ساعه. او ممكن المريض، تعرف ان المرضى عندنا طبعا في مصر والعالم العربي ما شاء الله يعني بياخد العلاج 4 5 ايام يبدا يتحسن يوقف العلاج. ودي المشكله الحقيقه، لان دايما ارتجاع المريء علاجه بيبقى على مرحلتين. اول مرحله اللي هي اول 8 اسابيع لازم ادي علاج لمده 8 اسابيع، وانبه على العيان ان هو ياخد العلاج بتاعه 8 اسابيع، وحتى لو ابتدى يحس بتحسن يكمل ال8 اسابيع عشان خاطر الالتهابات والتقرحات اللي موجوده في اسفل المريء تلتئم تماما. وبعد 8 اسابيع بقى نوقف العلاج ونقرر المريض ده هيبقى من انهي نوع، من النوعيه اللي هتاخد علاج عند اللزوم، ولا من النوعيه اللي مش هتاخد علاج خالص بعد كده، ولا من النوعيه اللي هتمشي على جرعه اقل جرعه ممكنه من دواء ارتجاع المريء مدى الحياه. ده بعد كده الدكتور هو اللي بيقرره، بس بعد مرحله العلاج الاولي اللي هي بتبقى 8 اسابيع. ايه تاني؟ طبعا في ادويه بيبقى ليها اشتراطات معينه في الاستعمال، ودي مهمه قوي تسال عليها الدكتور. يا دكتور استعمل الدواء ده قبل الاكل بقد ايه؟ في ادويه لازم تستعمل قبل الاكل بنص ساعه عشان تجيب تاثير كويس، وفي ادويه تانية نازله جديد ما بتشترطش الكلام ده، ممكن تاخدها في اي وقت سواء قبل الاكل او بعد الاكل، مش هيفرق. تاني حاجه واللي هي مهمه جدا الحقيقه، ان بعض الناس بتستجيب لدواء ما تستجيبش لدواء تاني، وفي ناس بنقول عليهم الرابid ميتابولايزر. الرابid ميتابولايزر ده اللي هو بيكسر الدواء بسرعه، يعني لو خد دواء بيعتمد على انزيم معين في التكسير بتاعه، هو عنده الانزيم ده بيبقى سريع شويه بيكسره بسرعه، فبالتالي الدواء ما بيلحقش يجيب نتيجه. فده لازم استعمل له نوعيه تانية من الادويه ما بتعتمدش على الانزيم ده في التكسير بتاعها، بالتالي تجيب معاه نتيجه. طيب ايه تاني؟ عيان متخيل، دي نقطه مهمه جدا، ان هو لو اخد العلاج بتاع ارتجاع المريء ده كفايه قوي ياكل بقى زي ما هو عايز. ده خطا جدا. لازم مهم قوي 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 ان انا انبه على العيان ان مش معنى انت بتاخد الدواء انت تعمل اللي انت عايزه، لا، لازم تنظم اكلك. ممنوع الشط، ممنوع الحراق، ممنوع المسبك، ممنوع الدهون، ممنوع السمين. هتخلي الاكل بتاعك نيف ني، طبيخ نيف ني ومشوي ومسلوق اكتر. مفيش اكل متاخر بالليل، اخر وجبه قبل النوم ب4 ساعات. مهم قوي لو حضرتك وزنك زياده تخس. مهم قوي لو حضرتك بتلبس حزام ضيق ما تلبسش حزام ضيق. مهم قوي ان انت لما تيجي تنام بالليل نرفع راس السرير. مهم قوي ان احنا لما ننام على الجنب الشمال، ده احسن وضع في النوم لمريض ارتجاع المريء، بيريح معاه جدا. كل الحاجات دي الحقيقه نصايح مهمه جدا لازم الدكتور يقولها لمريض ارتجاع المريء بجانب العلاج الدوائي. ايه الاسباب التانية اللي ممكن تخلي المريض ده غير مستجيب؟ ان هو يكون عنده ارتجاع مريء شديد، بالذات لو مصاحبه فتق كبير في الحجاب الحاجز. ده في هذه الحالة مش هينفع معاه العلاج الدوائي، لانك هتلاقي المريض ده عنده ارتجاع شديد، ده بيرجع اكل مش بيرجع بس حمض.
ده لازم لما اعمل له منظار والاقي عنده فتق كبير في الحجاب الحاجز وعنده ارتجاع شديد، ده لازم احوله للجراح على طول انه يعمل عمليه لاصلاح الفتق في الحجاب الحاجز. طيب ايه تاني؟ الحقيقه المريض ده ممكن ما يكونش مريض ارتجاع مريء. تخيلوا هم وجدوا ان 50% من المرضى اللي بيشتكوا باعراض ارتجاع مريء هم ليسوا مرضى ارتجاع مريء. امال ايه؟ في حاجات بتتشابه مع ارتجاع المريء. انا كنت اتكلمت عليها في فيديو سابق قبل كده، ان الواحد يكون عنده حساسيه زياده في الاعصاب بتاعه جدار المريء، فالحمض العادي او نسبه الحمض البسيطه اللي بتحصل للبني ادم الطبيعي، ما هو على فكره يعني البني ادم الطبيعي ده بيجي له برضه ارتجاع مريء بس ما بيحسش بيه، لان الحمض او الحموضه بتبقى قليله. لكن المريض اللي عنده حساسيه زايده ده الحموضه القليله دي بيحس بيها ويعمل له اعراض ارتجاع مريء شديد. ده الحقيقه ممكن ما يستجبش ادويه ارتجاع المريء، بيحتاج ادويه تانية مضاده للالم. برضه في نوعيه تانية من نوع اللي عنده النوع اللي عنده حرقه القلب الوظيفيه. حرقه القلب الوظيفيه ده مريض برضه بيبقى عنده اعراض ارتجاع مريء، لكن لما نيجي نقيس له نسبه الحموضه ونسبه الممانعه بجهاز معين قسطره كده بتستعمل، يطلع لا عنده ارتجاع مريء ولا عنده حاجه، وهو بيحس باعراض بس الحقيقه الاعراض دي ملهاش اي يعني سند من الواقع. طب لما الاقي المرضى دول اعمل لهم ايه؟ يعني لما الاقي مريض هو جاي بيشتكي من اعراض ارتجاع مريء، واخد بالك، وما بيستجيبش العلاج، مهم قوي برضه، مهم قوي ننسيناها ان احنا نقولها، ان انا استبعد ان يكون عنده اسباب بره المريء تعمل اعراض زي كده. واشهرها طبعا امراض القلب، يكون عنده ضيق او قصور في الشريان التاجي بتاع القلب. فمهم جدا ان انا اعمل رسم القلب، ورسم القلب بالمجهود والموجات الصوتيه على القلب، واطمن ان المريض ده ما هاش قصه قلب، لان الارتجاع المريء مش هيموته، لكن اللي قدر الله لو جاله جلطه في القلب دي اللي ممكن تموته. فمهم قوي ان انا استبعد كده. لو استبعدت كده ولسه شاكين الراجل ده عنده ارتجاع مريء ما بيستجيبش لادويه، اول خطوه اعملها ايه؟ اعمل له منظار على المعده، اعمل منظار على المريء والمعده، اشوف لو في اثار ارتجاع مريء، في تقرحات والتهابات في اسفل المريء، في فتق في حجاب الحاجز او ما فيش. طب افرض دخلت بالمنظار لقيت المريء الحمد لله مفيش التهابات، مفيش تقرحات، مفيش فتق في الحجاب الحاجز، هل ده بالضروره يعني ان المريض بتاعي ده ما عندوش ارتجاع مريء؟ لا، في حالات ارتجاع مريء ما بيبقاش بصاحبها لا التهابات ولا تقرحات، ودي نسبه مش قليله. طيب المريض ده بقى صادق ولا كذاب؟ اعمل ايه؟ هعمل حاجه زي انا قلت عليها دلوقتي، مقياس الحموضه والممانعه، قسطره عن طريق بتخش عن طريق الانف لاسفل المريء وبتسجل لي الحموضه بتاعه المريء لمده 24 ساعه والممانعه. في هذه الحاله هقدر اعرف افرق هل المريض ده هو عنده فعلا ارتجاع مريء، ولا المريض ده عنده حساسيه زياده في الاعصاب بتاعه جدار المريء لنسبه الحمض البسيطه، ولا عنده اللي احنا قلت عليه حرقه القلب الوظيفيه اللي هي قلت عليه اللي ما بيبقاش عنده حاجه خالص. ده بيكشف لي ده من ده واقدر اعرف كان المريض بتاعي اي نوع، بالتالي اقدر اعدل العلاج. اتمنى تكون الحلقه بتاعت النهارده دي عجبتكم، وتكون بدايه يا رب مشجعه تخليني انا ابدا تاني اتشجع واعمل فيديوهات جديده. بس اتمنى منكم برضو ان انتوا تنشروا الفيديوهات دي وتنشروا العلم النافع، لان ده الحقيقه بيسعد الواحد لما بيعمل فيديو وبيشعر ان هو انتشر وبيشعر الناس استفادت بيه، ده بيشجعه ان هو يعمل مزيد من الفيديوهات. اتمنى يكون الفيديو ده عجبكم. طبعا لو عجبكم بتعملوا لايك وبتشاروه مع اصدقائكم، واللي لسه ما اشتركش في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس. اشوفكم في حلقه قادمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.